محمود. ما فينا شيء، يلا. يلا ضروري لا تطلع الأمجاد، ما في عن لف لف يا شباب، بلا تجمع بلا تجمع. هذا هو، شوفوا. الله عليه صاروخ المظلي. طلع. ايش عم تضربنا بايش؟ الصفة عندك ما ضربتنا. لك بايش؟ اشتم اشتم. لك طلع طلع الدمار. لك طفل عمره سنتين، لك لسه عم برضع يا ابن الحرام، ايش سويت فيه؟ لك طلع طلع ايش سويت؟ لك طلع ايش سويت بالدنيا؟ لك طلع هون. لك هاي اخوتي هون راحوا، هون هون. لك هون ايش سويت؟ ايش في هون بالمدنية؟ ايش في؟ لك في حدا هون؟ لك في عسكري؟ ايش في هون؟ ما في شيء. كل الشعب اسلم. طلع هون، طلع هالمظلي. هات هات هات، شوفوا عم دبع اطفالنا. هات مين عم تضرب؟ مين؟ ابن الحرام، قول لي مين عم تضرب؟ عم بضرب اطفال. مين؟ طلع. ايش في هون؟ بالعالم. لك كلها مدنية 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 يا ابن الحرام، مدنية. لك يهود ما عملوا هيك. ما في. لك مين عم تحارب اسرائيل؟ مين عم تحارب؟ لك بس قول لي. بيتنا دمرته، واشنا خربته، اهلي روحته، مين تم؟ لك قول لي مين تم؟ تم تضربنا بالمظلي؟ الله لا يوفقك. نعم. دور عدو، دور عدو، روح دور. لقيتنا لك ياسين. ياسين.